مستحيل. معقوله اذا اشتري هذا الجهاز واروح يم الكلاب السايبه معقوله راح يخافوا مني الكلاب اذا دست هاي الدقمه؟ لو كذب بكلاوات. تعالوا يا اخي نشتري الجهاز ونجرب. وهذا الفائز بالمقطع السابق، وبهذا المقطع سحب على ايفون بدون شروط، بس انت يكون مسوي لايك ومتابعه وتكتب اي تعليق. نجرب على هذين الكبار. واحد. اي والله انهزمن.